السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب؟ كيف الحال؟ أهلا بيكم في كورس السيمفوني 5 واللي إن شاء الله يعتبر من أهم الكورسات على القناة. في الكورس ده هنشرح أحدث وأفضل نسخة من واحدة من أهم وأشهر الفريم وركس في لغة البي اتش بي، واللي بتستخدم على نطاق واسع جدا وليها قاعدة مطورين ومجتمع تقني كبير جدا. طيب، تعالوا الأول نجاوب على أهم سؤال، وهو ليه أنا اخترت السيمفوني؟ اشمعنى اخترت أشرح السيمفوني عن باقي الفريم وركس زي لارافيل وزند وكوديجنيتور وغيرهم؟ أنا اخترت سيمفوني لكذا سبب، وأولهم هو Accelerated Performance. من أهم ما يميز السيمفوني هي إنها بتهتم بالسرعة، واللي بتتطور من فيرجن لفيرجن تاني بشكل كبير. يعني مثلا مقارنة النسخة 5 بنسخة سيمفوني 4، الكود بيشتغل أسرع بنسبة 7%، وده هيسرع كتير من أداء المشروع بتاعك بالذات لو كان مشروع كبير. تاني سبب وهو الفلكسبيليتي. السيمفوني أساسها هو الباندلز والكومبوننت، واللي بتوفر لك إمكانية من السهولة والمرونة، واللي تخليك تعمل كاستمايزيشن للمشروع بتاعك زي ما أنت عايز. والمعروف إن السيمفوني بتبدأ معاك كأنها مايكرو فريم ورك، بعدها أنت تقدر تضيف وتشيل منها كومبوننتس وباندلز بسهولة، أو أنت نفسك تقدر تضيف الكومبوننتس والباندلز الخاصة بيك. السبب الثالث وهو الإكسباندينج. السيمفوني زي ما قلت بتبدأ معاك بكود صغير جدا كأنها مايكرو فريم ورك، وده بيسهل عليك الكود وبيسرع عملية الديبلويمنت طالما المشروع بتاعك صغير. لكن تقدر طبعا تكبر معاك كل ما مشروعك يكبر وتزود عليه فانكشناليتي جديدة، وتقدر تنشر الباندلز بتاعتك لمجتمع المطورين وتنزلها مثلا على الكومبوزر، وإن شاء الله هيكون في كورس كامل عن الموضوع ده. السبب الرابع وهو السيمبل تو يوز. السيمفوني سهلة. فعلا هي السيمفوني سهلة. يعني انت لو مبتدئ اصلا في لغة البي اتش بي وعارف بس الاساسيات، تقدر تفهم السيمفوني وتشتغل بيها وتعمل بيها مشروع، لانها ليها دوكيومنتيشن قوية جدا، ومجتمع المطورين بتاعها اكتف بشكل كبير، وتقريبا هتلاقي اجابة لكل اسئلتك في الدوكيومنتيشن الخاصة بالفريم ورك، او طبعا على ستاك اوفر فلو. خامس سبب وهو الاكستندد سبورت. المجتمع بتاع السيمفوني بيصدر إصدار ماينر كل 6 شهور. في شهر 5 وشهر 11 بيصدروا إصدار معين اللي هو إصدار ماينر، بيزودوا حاجات بيصلحوا باجز وهكذا. أما الإصدار الميجر فيرجن فده بيجي كل سنتين، بيضيفوا بقى خدمات جديدة وكومبوننتس جديدة وباندلز جديدة، أو بيشيلوا مثلا كود دبريكيتد وهكذا. وانت تقدر طبعا تعمل ابجريد من النسخ القديمة من السيمفوني للنسخ الجديدة. طبعا مش دايما بتبقى سهلة وبشكل مباشر، ولكن الدوكيومنتيشن القوية بتمكنك من ده بسهولة، وبتوريك تعمل ايه خطوة بخطوة في عملية الابجريد. And last but not least، آخر سبب وهو الكود سبيد. طب يعني ايه أصلا الكود سبيد؟ تطوير وكتابة الكود في السيمفوني بعد تجربة أكتر من فريم ورك سهل، والاركتشر بتاع الفريم ورك نفسها بيسهل عليك إضافة الفانكشناليتي بسرعة وبسهولة باستخدام إمكانيات الفريم ورك، زي مثلا الكونسول أو الفلكس اللي بيسهل عليك كتير جدا. طيب، احنا كده عرفنا ليه أنا اخترت السيمفوني، وطبعا باقي الفريم وركس ليها مميزات كتيرة، بس برضو أنا حبيت أقول إيه هي أسبابي لاختيار السيمفوني كفريم ورك نشرحها في كورس خاص بيها بالكامل. طيب أنت بقى تتوقع إيه من الكورس ده؟ يعني هتتعلم إيه بعد ما تاخد الكورس ده؟ أول حاجة إن شاء الله هتتعلم السيمفوني 5 اركتشر. يعني إيه؟ يعني إزاي السيمفوني من جوه بتشتغل، إزاي الدنيا بتمشي من أول الريكوست لحد الريسبونس. ده هيسهل عليك كتير جدا إن أنت تفهم إزاي الفريم وركس كلها بتشتغل. تاني حاجة هنعمل مشروع خطوة بخطوة باستخدام السيمفوني. زي ما احنا عارفين أفضل طريقة إنك تتعلم صح إنك تعمل مشروع، عشان كده بعد كل حاجة هنشرحها هنضيفها في المشروع الخاص بينا، اللي هيكمل واحدة واحدة كده على مهلنا لحد آخر الكورس إن شاء الله. يعني بعد كل فيديو شرح هيبقى فيه فيديو تطبيق على المشروع. تالت حاجة هنتعلم إزاي نعمل تيست كامل للمشروع باستخدام البي اتش بي يونت أو سيمفوني بريدج، اللي فيه شوية حاجات إضافية كده مساعدة ليك في عملية التستنج للسيمفوني أبليكيشنز. وأخيرا هنعرف إزاي نعمل ديبلوي للمشروع بتاعنا بشكل احترافي باستخدام الدوكر وترافيس سي اي، وإزاي نرفعه على سيرفر مثلا زي أمازون ويب سيرفيسز، أو مثلا ديجيتال أوشن أو في بي إس سيرفرز. إزاي بقى نرفعه على السيرفر ده ويشتغل ويبقى معانا أونلاين. ده كده باختصار محتوى الكورس، وإن شاء الله ربنا يعيني ويقدرني وأنفذه على أكمل وجه بشكل يليق بيكم وبالثقة الغالية بتاعتكم. شكرا لكم جدا، وأي أسئلة واستفسارات وتعليقات أنا موجود على أي سوشيال ميديا. وشكرا على الاهتمام بكورس السيمفوني، ونتقابل في المحتوى بتاعنا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.